يعتبر مرض الاكتئاب من أكثر الأمراض النفسية انتشاراً، ومن أكثرها تسبباً في حدوث العجز عند الإنسان، حيث يصبح قليل أو عديم الإنتاجية، وتتحول حياته وحياة المحيطين به إلى جحيم. وللاستزادة فيما يخص العلامات والأعراض، تستطيع مشاهدة فيديو مرض الاكتئاب. هنالك طريقتين يتم من خلالهما معالجة مرض الاكتئاب، ألا وهي العلاج الدوائي والعلاج بالكلام. وتعتبر الطريقتين ذات فعالية عالية في تحسين المزاج وزيادة الإنتاجية، خاصة إذا تم استخدامهما معا. سنخصص في هذا الفيديو الحديث عن العلاج بالكلام، وتحديدا ما يعرف بالعلاج السلوكي المعرفي. ما هو العلاج السلوكي المعرفي؟ هو أحد المدخلات النفسية التي يركز المعالج من خلالها على تغيير الأفكار والمعتقدات السلبية بطريقة تنعكس إيجابا على سلوك المريض، وتطور من قدرة الإنسان التكيفية على حل المشكلات. هل يعني ذلك أن مريض الاكتئاب يفكر بطريقة سلبية؟ في الحقيقة نعم. يفقد مريض الاكتئاب الحس بالفرح ومعنى الحياة، حيث تسيطر عليه مشاعر اليأس واللامبالاة وفقدان الأمل أيضا، ولكن بشكل متفاوت من شخص إلى آخر. كما وتتأثر عنده مجموعة من الوظائف العقلية مثل التركيز، الذاكرة، اتخاذ القرارات، ومعالجة المعلومات. ما هي أهم أشكال التفكير السلبي عند مريض الاكتئاب؟ هنالك العديد من التشوهات الفكرية التي قد تؤدي بشكل أو بآخر إلى الشعور بالاكتئاب، ومثال عليها: أولا، التفكير القطبي، أي أن الشخص يرى الأمور على إطلاقها، إما أسود أو أبيض، مثل أن يعتقد بأن جميع الناس إما ملائكة أو شياطين، أي أنهم إما جيدين أو سيئين، أو يرى نفسه إما ناجحا أو إما فاشلا، ولا مكان للرمادي في حياته، مع أن الواقع غير ذلك تماما. ثانيا، قراءة الأفكار، يفترض معرفته بالطريقة التي يفكر بها الناس من دون وجود أي دليل على ذلك، كأن يعتقد بأن الناس يظنون أنه شخص فاشل. ثالثا، التركيز على السلبيات فقط من دون الإيجابيات، فإذا أشاد أحدهم بفعل ما قام به فإنه لا يأبه لذلك، ولكنه يعظم السلبيات إذا تم ذكرها. رابعا، التعميم، يقوم بإطلاق الأحكام بناء على موقف واحد حصل، فإذا تأخر أحدهم عليه في موعد أو لقاء ما فإنه يطلق تعميما على هذا الشخص بأنه غير دقيق في المواعيد إطلاقا، ويطبق ذلك على نفسه أيضا في أمثلة أخرى. خامسا، اللوم، التركيز على لوم الآخرين على أنهم السبب في مشكلاته، ويرفض تحمل المسؤولية، كأن يقول: سبب رسوبي في الامتحان هو كره المدرس لي. سادسا، المنطق العاطفي، بأن يبني استنتاجات معينة بناء على شعوره الذي يعتقد بصحته، كأن يقول: سوف يفشل مشروعي لأنني أحس بذلك. ومع أن الجانب العاطفي مهم، إلى أن الحقائق يجب أن تبنى على الدلائل المنطقية العقلية. إذن، ما هو دور العلاج المعرفي السلوكي مع هذه الأفكار السلبية والمشوهة؟ يرتكز هذا النوع من العلاجات وبشكل مبسط على استبدال هذا النوع من الأفكار السلبية بأفكار أخرى أكثر إيجابية ومنطقية. فإذا تغيرت طريقة التفكير، ستتغير معه المشاعر ويتغير السلوك. ومثال صغير على ذلك: طالب يعتقد بأنه سيرسب في الامتحان، هذه فكرة مشوهة سلبية، فأدى ذلك لشعوره بالحزن والقلق واليأس، وهذه مشاعر سلبية، مما أدى بالمحصلة بأن لا يدرس، لا يأكل جيدا، أو ينام. فإذا استبدلنا هذه الفكرة السلبية بأخرى أكثر إيجابية، مثل: إذا بذلت قصارى جهدي في الدراسة فسوف أنجح، فهذا سينعكس على مشاعره بالإيجاب، بأن يشعر بالأمل والدافعية، وبالتالي سينعكس على سلوكه بأنه سيبذل قصارى جهده ويلتزم بالمعايير والسلوكيات التي تعينه على النجاح. ما هي الأساليب التي يمكن انتهاجها لتغيير هذه الأفكار السلبية وتحسين الحالة النفسية للمريض؟
مع أن هذا النوع من العلاجات في العادة يتطلب تواجد المريض مع معالج نفسي لوقت معين يتم تحديده بالاتفاق بينهما، إلا أن الأشخاص الذين لا يستطيعون ذلك من الممكن أن يمارسوا هذه الأساليب لوحدهم، وقد أثبتت الكثير من الدراسات بأنها ناجحة بنسب جيدة في تحسين الشعور بالقلق والاكتئاب، مع التأكيد على أنها ليست ملائمة لحالات الاكتئاب الشديد الذي بالكاد يستطيع المريض معها النهوض من السرير. أول هذه الأساليب هي تسجيل الأفكار. هنالك العديد من الأفكار السلبية التي تقفز إلى أذهاننا بطريقة تلقائية وغير ملاحظة، والتي في العادة تكون مبنية على افتراضات وليس على حقائق، فنستطيع من خلال هذه الطريقة أن نجعل هذه الأفكار واضحة أمامنا لكي نختبر مدى صحتها. ولكن كيف نفعل ذلك؟ يجب أن نعير انتباهنا إلى ما يحدث داخل رؤوسنا، خاصة في الوقت الذي نلاحظ فيه تغيرا في المشاعر. فإذا أحسست بلحظة أنك حزين مثلا، حاول أن تسأل نفسك: ما الذي كان يحدث داخل عقلي في هذه اللحظة؟ حضر ورقة وقلما واكتب عليها جميع الأفكار التي أدت لشعورك بطريقة سلبية ومدى تأثرك بها. الطريقة الثانية: اختبر أفكارك. سوف تقوم وبشكل مقصود باختبار أفكارك وترى مدى تأثيرها على سلوكك. فإذا كنت تعتقد بأن جميع الناس لا يمكن الوثوق بهم، أو أنك أطلقت تعميما عليهم جميعا بسبب موقف حصل معك في الماضي، وبناء على ذلك لا تكون علاقات اجتماعية مع الناس، فيتوجب عليك وضع هذا المعتقد تحت الاختبار، لأن هذا العالم يوجد به من يستحق الثقة ومن لا يستحقها. قد تسأل: ولكن كيف أفعل ذلك؟ أولا، حدد المعتقد الذي تريد اختباره. ثانيا، قيم مدى اعتقادك بصحة هذا المعتقد من 100. ثالثا، ضع خطة لطريقة التقييم. مثلا، سوف ترى إن كان الناس يؤمنون بما تؤمن به على سبيل المثال. رابعا، نفذ الخطة. خامسا، سجل النتائج التي حصلت عليها. سادسا، قيم اعتقادك بصحة الفكرة مرة أخرى وقس مدى التغير الذي حصل. الطريقة الثالثة: إعادة البناء الفكري. ترتكز هذه النقطة على حقيقة أن الطريقة التي نشعر بها ليست بسبب الموقف الذي حصل معنا، وإنما كنتيجة لطريقة تفكيرنا وتحليلنا لهذا الموقف. ومثال على ذلك: شخص شعر بحزن عميق لأنه وجد السيارة التي يرغب في شرائها قد بيعت. هل الحزن نتج فعليا بسبب بيع السيارة، أم أنه بسبب الطريقة التي نظرنا وحللنا بها الموقف؟ إن طريقة التفكير السلبية في موقف مثل هذا تكون كالآتي: لقد فقدت هذه السيارة الرائعة، أنا شخص ذو حظ تعيس جدا، لن أجد أفضل منها بهذا السعر، لماذا لا أوفق بشيء في هذه الحياة؟ أما طريقة التفكير الأكثر إيجابية فتكون بهذا الشكل: ربما لم يكن لصالحي أن أشتري هذه السيارة، لم تكن من نصيبي منذ البداية، سوف أجد سيارة أخرى وقد تكون ذو مواصفات أفضل وسعر أقل. وبمجرد استبدال الأفكار السلبية بأخرى إيجابية سينعكس ذلك على الشعور بالإيجاب أيضا. الطريقة الرابعة: تقنية الحل، وهي طريقة منظمة تهدف لتعليم الشخص مهارات حل المشكلة، وتتكون من 5 نقاط. أولا، حدد مشكلة تريد حلها. ثانيا، افتح عقلك على جميع الحلول واعمل عصفا ذهنيا لجميع الخيارات. ثالثا، ضع إيجابيات وسلبيات كل خيار. رابعا، حدد الخيار الأفضل. خامسا، طبق الخطة. سادسا، قيم ما قمت به. الطريقة الخامسة: تمارين الاسترخاء، وتهدف هذه الطريقة إلى تقليل مستوى القلق وتحسين المزاج العام، وتشمل على تمارين التنفس العميق، تمارين استرخاء العضلات، والتمارين العقلية التي تهدف إلى تصفية الذهن. وتذكر بأن أي مشاعر سلبية كالحزن والقلق والغضب لن تخلصك من مشكلة ولن تقدم لك الحلول، بالعكس هي مشكلة أخرى إضافة إلى المشكلة الأصلية.